الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وإسماعيل واليسع ويونس
وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم আগামীকাল মঙ্গলবার বরিশাল তাহিরুদ্দিন হাফিজিয়া মাদ্রাসায় এক বক্তব্য জলসার ও ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্পের আয়োজন করা হয়েছে। উক্ত জলসায় ও ব্লাড ডোনেশন ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين صدق الله العظيم